الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، أيها الناس، إن من أكبر الكبائر وأعظم الرذائل عقوق الوالدين. فعن أبي بكرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ألا أنبئكم بأكبر الكبائر؟ قلنا: بلى يا رسول الله. قال: الإشراك بالله وعقوق الوالدين. متفق عليه. ألا وإن صور العقوق أكثر من أن تحصى، وأنواعه أوسع من أن تستقصى، من رفع صوت وتعنيف وتقطيب وجه وتأفيف وعدم التوقير والاحترام والإغلاظ لهما في الكلام والاستخفاف بدمعة الوالدين وتلويه سمعة الأبوين واستجزازهما باقتراف المنكرات وإهمال الواجبات والاستهزاء بما هم عليه من الأعراف والعادات إلى غير ذلك من مظاهر الجحود والنكران وسوء الأدب والكفران. فمن عق والديه فمرده إلى الخسران ومآله إلى الإدمان، وكما يدين المرء يدان. ومن أحسن برهما أحسن الله إليه وفاز بالرضوان. قال الرحيم الرحمن: وهل جزاء الإحسان إلا الإحسان. عباد الله، هذا وصلوا وسلموا على صفوة الخلق أجمعين وسيد الأنبياء والمرسلين. فقد قال عز من قائل عليم: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. فاللهم صل وسلم وبارك على رسولك الأمين وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أزواجه أمهات المؤمنين. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة الراشدين وعن الصحابة أجمعين والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بعفوك وجودك وإحسانك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين واكف حوزة الكافرين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم وفق إمامنا وولي أمرنا خادم الحرمين الشريفين وولي عهده بكل ما تحب وترضى، ووفقهما وأعوانهما بكل ما فيه صلاح البلاد والعباد وعز وتمكين للإسلام والمسلمين. اللهم وفق ولاة أمور المسلمين بكل ما تحب وترضى. اللهم احفظ وانصر رجال أمرنا، اللهم احفظ وانصر رجال أمرنا وجنودنا على ثغورنا، وكن لهم عونا ونصيرا ومؤيدا وظهيرا. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم اللهم موتانا وموتى المسلمين، وخص منهم الآباء والأمهات وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم كن لإخواننا في فلسطين وارزقهم أمنا وأمانا وسلاما واطمئنانا. اللهم احفظ المسجد الأقصى واجعله شامخا عزيزا إلى يوم الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت، أنت الغني ونحن الفقراء. أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين.
أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا غيثا هنيئا مريئا، سحا غدقا طبقا، نافعا غير ضار، عاجلا غير آجل، تحيي به البلاد وتميت به العباد وتجعله بلاغا للحاضر والمال. اللهم سقيا رحمة، اللهم سقيا رحمة، اللهم سقيا رحمة، لا سقيا عذاب ولا بلاء، لا سقيا عذاب ولا بلاء ولا هدم ولا غرق. اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا